السلام البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم البنات شوية ديال المروزيه. عندي هنايا 2 كيلو ديال اللحم، وعندي هنايا 3 د الفصوص ديال الثومه محكوكين، وعندي هنايا معلقه كبيرة ديال العطريه ديال المروزيه. هي براسها العطريه راه سميتها المروزيه ماشي العطريه، حنا كنقولوا المروزيه. هنا عندي قاع قلة معلقه صغيرة، وعندنا عندي بزار ابيض والكحل مخلطين، وهنايا معلقه ديال الخرقوم كبيرة، وضامه ديال الزعفران، وعندي هنا شوية ديال الزعفران الحر. بسم الله. وهنا عندي كاس ديال الماء. بسم الله. انا نخويه هنا. هنا عندي معلقه صغيرة ديال الملح، غندير معلقه صغيرة ديال البزار الابيض والكحل مخلطين، تكثروش البنات بزاف. وهنا عندي معلقه كبيرة ديال العطريه ديال المروزيه، وهنا غادي ندير معلقه كبيرة ديال الخرقوم. هنا عندي معلقه ديال القعقله، معلقه كبيرة. وهنا عندي الضامه ديال البنه باش كتعطيكم اللون. اللي ما عندهاش الزعفران الحر غدير غير هذا بركة عليها. وهنا عندي معلقه صغيرة ديال الثومه محكوكه. كنعاود معكم المقادير باش الا نسيت شي حاجة نعاود من الاول. هنا عندي شوية ديال الزعفران الحر، شوية السمنة البنات نسيتو، عندي هنا معلقه صغيرة ديال السمن، الزيت ما كنديرهاش دابا، تنبغي نطيبها عاد تندير الزيت، زيت المائدة ما كنديرش البلدية. والبصله البنات ما كنديرهاش، حتى الا بغيتو ديروها في المروزيه كتكال في نهارها، ما ديروهاش وتخليوها مخبعه، كتخلي واحد الريحة بحال المروزيه كتجيكم بحال فيها ريحه الصدا. الناس ديال شحال هادي راه ما كانوا كيديروا فيها لا بصله لا والو، غير الثومه، ولكن ما كانوش الثلاج كيخبعوها غير في الخوابي. دابا حنا الحمد لله راه الوقت تطورات بزاف، ها الثلاج ها الفريغويات ها. بسم الله. غنخليها واحد اليومين في الثلاجة خصها ترقد مزيان. الا كنتو زربانين عليها بعدا على الاقل واحد 6 ديال السوايع، ولكن راه ما كتجيش زوينة بحال اللي كتخليوها يومين ولا 3 ايام، باش فاش كطيب دوك العظام كيجيو من الداخل قهويين، العظام تيبانوا لكم قهويين باش كتعرفوها بلا طابت. راه الا ما كانوش دوك العظام قهويين راه ماشي مروزيه هذيك. القرفه انا راه ما درتهاش دابا، ان شاء الله تبغي نردها طيب عاد غندير عوض القرفه وشوية ديال القرفه. فاش كنبغي نعسلها عاد تنزيد عاود القرفه. دابا غنديرها في هاد السبيره هادي هنايا ان شاء الله. هانتوما البنات غنخوي عليها هذيك الترقيده باش غادي نرقدها. غندير لها السلوفان نخليها تمشي ترقد على خاطرها. نتوما بحال دابا البنات هكا، بحال دابا هاد السوبيره هادي ولا جبانيه ولا بغيتو تخشيوها في الثلاجة، ديروا لها شي طبيسين هكا باش ما الثلاجة ديالكم ما توسخ ليكمش بداك الشرموله ديال المروزيه. حتى هي المروزيه ديالي خليتها يومين في الثلاجة، دابا انا غنديرها طيب. بسم الله. كما قلت لكم راه ما كاينه لا بصله لا والو. نسبقوا دوك الهبيرات لتحت كيهزوا الطياب. نشلل هاد العطريه ديالي اللي بقات لي هنا. وغادي نزيد هنا واحد 3 ديال التمرات، هما اللي تيخليو ديك البنه في المروزيه. انا درت يطرو ديال الماء فاش غادي طيب المروزيه ديالي، ما تزيدوهاش. انا عندي هنايا 2 كيلو ديال اللحم، درت اطرو ديال الماء وغادي نديرها على البوطه حتى تغلي واحد 2 غليات، عاد غادي نزيدها زيت المائدة ونقص عليها البوطه ونخليها طيب على خاطرها. هي من الاحسن طيبوها على الفاخر، اللي ما عندوش الفاخر راه يديرها على البوطه ولكن ينقص ليها مزيان. انا البنات ها المروزيه ديالي دابا طابت، اللحم طاب. دابا غنزيد معاه الزبيب، هذا الزبيب البلدي عندي هنا ربعه كبيرة فزكتها في الماء، تفزكات مزيان، غنخويها هنايا. تخليوش اللحم تيطيب بزاف باش يلقى اللوز فين غادي يجي ياخذ وقته باش حتى هو يطيب على خاطرو. هذا الزبيب هذا دابا غنزيد معلقه صغيرة ديال معمرش، معلقه صغيرة معمرش ديال القرفه، وغادي نزيد 6 المعالق ديال السنيده. عندكم العسل الحرة ديروها، عندكم ديك العسل اللي كتباع في الحانوت ماشي الحرة، المهم كتكون حتى هي زوينة. ما عندكمش بحالي ديروا غير سنيده، 6 المعالق ديال السنيده. واللي ما كيبغيش الحلاوة ما يدير 2 معالق ولا 3. حاولوا ما تحركوش بالمعلقه، بقاو تهزوا غير الطنجره وحركوا الطنجره بيديكم مزيان. المعلقة هكا راه ولا الفرشيطه غادي تخسر لكم اللحم. سلام البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ ها هي المروزيه ديالي وجدات، بسم الله. ها انتم البنات، بسم الله. شو العظيمات كي ولاو، جات غزاله. يكون هادشي. دابا نحط فوق من هاد الزبيب البلدي. ما كثرتش فيها ديك الدهنيات بزاف، جات مدغمره تبارك الله غزاله، غتعجبكم ان شاء الله. واخا راه كلشي داير المروزيه. نحط طبيسي ديال اللوز هنا، ما غاديش باش حتى الا شاط ليكم ما يضيعش. هنايا البرقوق والمشماش راه درت له غير نص طيبة، وخشيت منه داك خشيت فيه ديك حب الملوكه، خلفتهم بحال هكا كيجيو وريضه. هانتوما البنات، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. قرب لهنا باش يبان لك الضو. نتمنى البنات هاد المروزيه تعجبكم ان شاء الله يا ربي، يحققكم في الجنة. ودازت علينا تماره في هاد العيد، والله يجعلها مغفرة الذنوب. داز علينا الغلا، داز علينا، ولكن الحمد لله كلشي عيد، كلشي بخير، كلشي على خير. سيدي ربي ما كيخلي حتى شي حد. يلا البنات ما تنساوناش من j'aime واشتراك وشي commentaire وال partage. سربيتهم لكم بزربه، والله يسهل عليكم ويخلي لكم وليداتكم ويحفظكم.